قال شوفوا الشاعر احمد واش يمثل الدنيا والاخرة، يحكي الناس والدنيا اللي جات لبنادم تسهل ولا عكس ما تبعش خلاص. يتبع الدنيا العبد اللي جاهل بوجادي ونظن ما عندوش راس، واللي يتبعها تسيبه متبهدل عريان ومكشوف ويشوفوها الناس. كما كنت انا بشوي من الاول لعبت لي خطرات ياسر من قنباس، دخلت بيا في الظلام يبان كحل، دخل وسطو زاد يظلم ويتكاس. تبقيت انا مع وسطو هامل ونعدي في الكاتبة يا هذا الناس. اول خطره كي دخلت وجا سهل وعصعني صبت ما عندوش اساس. هذا ما هو قيم لا كان مثل الدنيا من شاوها العقب مقاس. ما تبعها سيد الامة من الاول ما دار لها حظ كما بعض الناس. كان يلقى الدنيا اللي فيها يمل يبني عنها سور ويدير الحراس. العساس ساعة بساعة تتبدل في كل بلاصة يدير لها عساس. هجرها من ساحته ليس يقبل ما يرضى فعالها جملة نقاس. جيت اختي الكاش ما تلقى قافل تلعب به تبهدلوني واللباس. تعطيه البقران والانجاعيبل تزيد ذلك راس تحواس. يزيد من المال حتى اني همل يحسب روحه راه متهني لاباس. ما دارش الحساب هذاك القافل ما شاف الشطيحة كم من قنطاس. دار الحال وقصته فيه تبهدل نحت له مكان يكسب كاع خلاص. بنو ادم توب لله والسعقل صوم وصلي واعرف ساعة خلاص. خما لقاش كي رايح ترحل ما تنزادك لا تعود من نقاس. تفكر ذيك القبر عندك تجهل يوم تعود انت وفعلك الخرداس. الاملاك يجوا اثنين مع الاول منكر ونكير ما فيهم تخصاص. سؤال الامل هو الاول اكتب بيدك لا زيادة لا تنقاص. من ثم راح حسابك يتبدل مازالت في الاخرة وشي وعاص. الميزان يكون حاضر متعدل كلش حاضر ثم موجود الامقاس. وعضواتك يشهدوا عنك كامل تزوى مثل قطعه العد بحساس. اللي سال الدين تلقاه يقابل سلك حاضر كل حاجة بالقصاص. نجينا يا خالقي من ذي المحمل بجاه النبي حمزة والعباس. الشيخ احمد جاب لبيت يمثل بالقبي جاب الدنيا.